بغداد الجميلة. هسه عندي زيارة راح تفرحون بيها كلكم، لأن أنا هواية فرحانة بيها. كان حكينا بيه قبل فترة، والحمد لله اجتني الفرصة انه اليوم راح ازوره. اللي اكيد انه كلنا حنفرح، واني هم فرحانة هواية انه راح ازوره، بس اللي اكيد بعد انه راح نبكي. خليكم. وحدة والله وحدة، يعني هيك تولع سلامة. محمد.